رسميا النصر بصعوبة ينتصر على الشباب في أصعب مباراة لهذا الموسم 3-2، ويزيد الخناق على الهلال ويقلص الفارق قبل موقعة الاتفاق إلى 4 نقاط. مبروك لجمهور الشمس. للأمانة لعيبة النصر وجمهور النصر وإدارة النصر يجب أن تشكر وليد عبد الله، أنقذ 4 أهداف محققة. فاموس وليد عبد الله الأسطورة النصراوية القادمة. للأمانة نادي الشباب يملك لعيب يا ناس كراسكو، يا ناس كراسكو شل الشباب اليوم. برضو متعب الحربي، لكن كراسكو اليوم شل الشباب على أكتافه. الشباب قدم مستوى رغم خسارته اليوم، إلا إنه فريق يحترم وسيكون له شان في الأيام القادمة. في النهاية لا تنسى لايك والفولو. مبروك لجمهور النصر. الكل مركز مع كريستيانو رونالدو ونسينا اليوم النصر. خلينا نتكلم شوية اليوم عن النصر. بصراحة أنا كاتحادي لازم اليوم أنصف النصر بصراحة. أول حاجة نادي النصر اليوم حالف إنه أنا ما أرمي المنديل، وراك يا هلالي وراك، مع إنه الهلال المباراة الجاية ضد نادي الاتحاد ضدنا. في حال إنه إحنا فزنا على نادي الهلال راح نسوي خدمة العمر للنصر، فما عليك يا نصراوي عندي القصة. بس والله يا نصراوي مو عشانك، عشان نفسي والله. بس بصراحة كالعادة نادي النصر دفاعيا الأعمى، لو أعمى يلعب ضد النصر حيسجل هدف. لكن اليوم وليد عبد الله، إيش هذا يا وليد عبد الله؟ أنت الحارس تعتبر الثالث في الفريق ولا الرابع ما تصير تدري، وكذا حراستك ما شاء الله تبارك الله. لكن اليوم بروزوفيتش جدا سيء، تاليسكا مبدع جدا، الدون كالعادة يصيح في الملعب عليهم كلهم يخلوهم يجروا. بس للأمانة كمان لازم الشباب أعطيه حقه، الشباب تغير كثير، تحسن الحين. الآن أحسه حيكون فريق جدا مزعج وغثيث، بس لسه تحس مع جية راكيتيتش تحس لسه يبغى لهم تناغم، وهذا الشباب اللي فاقده. وألف ألف مبروك للنصر وهارد لك للشباب. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله اشغلونا هذول. بداية الموسم الكل شايل هم مالكم ونيمار وميشيل يمسكوا زوايا ويقعدوا يرقصوا في نص ايش من بداية الموسم، وهذول هالكين كل زوايا الملاعب اللي في السعودية كلها، كل زاوية في الملعب وهم راقصين فيها. نصراوية والله اعترفوا وناقشوني في الموضوع. انتوا ايش اعطيتوه؟ اللاعب ما كان كذا. ايش بو انفجر بهذه الضجة بهذه القوة؟ يعني له يمكن موسمين او كم له معاكم 3 مواسم موسمين، ما كان كذا اللاعب. ايش بو الموسم ذا صار خارق. والله ما شاء الله تبارك الله، لعيب. تخيل انت في ظل كل الاسماء ذي والنجوم ذي انت تكون ثاني اهم لاعب في النصر بعد كريستيانو. رونالدو كان يسويها في اوروبا، رونالدو يسويها في اوروبا على ناس يتقبلوا الحركه ذي ويردوها له. احنا ما نتقبل هذه الحركات. المره المليون الحركه ذي ما تبرر، اللي يبرر لها ويحاول يرجع والله استفزوه، تراك بتوطي نفسك وبتحط نفسك من مقابل الحركه اللي سواها. الحركه هذه غلط، بتبريرك ما حتصير صح، انت حتصير غلط معاها. الجماهير استفزته وقاعده تقول ميسي. كم في لاعب عندنا في الملاعب يستفز من قبل الجماهير؟ ما في لاعب ما يصفروا عليه ولا يصيحوا عليه. هل هذا يعطيهم كلهم تصريح انهم يشقحوا اللي في المدرج كامل؟ والله انت استفزيتني. ترى الحركه اهبل واتفه منها ما في، ولا ترمز على مرجله ولا على زياده قوه، لان طفل عمره سنه يعرف يسوي هذه الحركه. المشكله بالناس اللي بيقتدوا بالحركات هذه. الواضح انه للمره الثانيه رونالدو راح ينجو بجلده، لان الموضوع وما فيه انها ما بثت من الناقل الرسمي. المشكله مو في رونالدو نفسه، المشكله في التعديات اللي ممكن تصير من اللاعبين الثانيين بعده، لانه هو فتح الباب. الان لازم يكون في تصرف رادع للحركات هذه، لان لو